ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ النهارده جاي لنا المروحه ديت. طبعا زي ما انتم شايفين هي شغاله وكل حاجه تمام، بس ما بتجيبش هوا. الهوا بتاعها يعتبر ضعيف جدا، مفيش هوا. زي ما انتم شايفين الكيس بيلزق على المروحه، فمعنى كده ان مفيش هوا خالص. دي بتبقى مشكله بسيطه جدا، اللي هي بتبقى مشكله المكثف. طبعا زي ما انتم شايفين انا فكيت وركبت المكثف مكان القديم، وطبعا شغلت، هي شغاله وكل حاجه. بس طبعا لازم نقفل عشان نجرب فيها هوا طالع ولا لا. وهنا طبعا بعد ما قفلناها طبعا هنجرب الثلاث سرعات، شغالة تمام وزي الفل بتجيب هوا. وهنجرب دلوقتي برضه الكيس عشان نتأكد برضه. تمام، دي كده كانت فكرة فيديو النهاردة، ان هي لو المروحة عندك شغالة وكل حاجة بس ما بتجيبش هوا، دي بتبقى مشكلة مكثف.